بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال صلى الله عليه وسلم: رب أشعث أقبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. الله أكبر. أو كما قال صلى الله عليه وسلم. باي بنان رسول كريم صلى الله عليه وسلم فرمت ده إن دي لخدون الله بندا من شد البرزالي دورا دي من شخونو حاشق نغور خونو كي متنو دي كنتو الله تس سوال دو زيام مهجيان أهندي زيتونوت مهجيتونوت. الله أكبر. إن دي ليه ما نشاسنه أسي يبقى سعودي رفض دورا مير خجوت نيل بصر خدا عين أدركت تو شنتي لاجر عرسان نيليجي نيلينا كم هذا نيجي فارورو جي سادو كو بورمان نشخوني كناي بورمان شي بعد دكيرو خد شنو غسل بطلا شد خد كي الله توي طلب دين نيكي غسل بطر خد نو خدا الله توما جيدي غسل بط ميلادي بالله اتو ما تعجبوا خد طيب اهم انيوما تلفون مرير مخيم مده من شكره غسل بطلا توي زدون غسل كل اسم مدر ايوري دي خان ده خير ما شاء الله تبارك الله يعني بيشوفوا الله خير خد ده إن لعبنا تطار إذا بيجي خدنا خطون بعد خد ده يا الله تياري وقا نعنا دي ساميلا دي هاي تعجبوا جرقي بدو الله سايد خطون بعد مانش خدنا إيش مانش نري بي باتين دي إترا باتين هاي يورس عقود يجي نعنا دي لا إله إلا الله يا بعد خد ده الله رجع بالوش ميلا دي أرجع بالوش ميلا دي تخوار سي الله عين بالوش سرطاني هذي والله قد خطون بعد ما نشخدنا يري يبقى داك نتجاي بالوش سالوش عسيتر تويتر تو بالوش قالوا يري سندو نتي ندير خدي الله غرم لاجر كا تند هوا ميلادي والله العظيم تند هوا ميلادي تعجبوا يري مخيمة جيجي مخيمة زيبا شيخ عسي بالو دلويجي بيش معروف شيخ يبقى بوزيجي يبقى خد تعطي بالو دلوي تزافرو زي الدنيا كمان تيجي زي فجر أكتوي بانشوا بوتي وليره خده ياتون واسفلا فريبو أكين ذكر زعساي أتون ما أميرو خده مانش شره برا مانشي بره خده تو أنا فات خد قصنا أنا فات كمل دور خدنا عين الله لاي عطري خلاي كجمدي خد تو أنا سننا شيخ بس سننا خد تو أنا الله البنداري عبد الله الله البنداري خنابا هذا هو أمير فلانا يبقى شيخ فلانا أو يريد أدري هذا خانة دمنا داره زرقوي بي هذا يا شيخ تو كي الله دوا ماكو هذا تدوا تو ماك هذا توارين كبولا هذا كبولا بالله كبولا أو بالله إن دلا قول خمغر إن دلا الله دكوا تو سبحان الله ذاتي هذا يا الله أكن غريم ميلادي مستوزا بالله والله هذا أرا يبقى عند ذكر خطوم بعد غاري كان فلوس الغاري كان يري برا يري مصيب برادي لا إله إلا الله شيخ هدي هذا أمير هدي هذا أمير سرف تويلا على الدنيا مدة مشهور معروف بنسيني كنت مانشي بالله غير معروف دي كنت مانشي بالله غير بشي معروف آخر ما يتربي بشي وصل مرتبة مدوبه الله المستعان بيبونين الله رحاسة داكو بشي تقربه بشي بلا هم غرو إن شاء الله يندلا ما مش بنابو ورد ويندلا قبول قريبو والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.